على اللبؤة أن تكون حذرة أثناء قتالها مع الجاموس، فربما يحطم مخالبها التي هي مصدر رزقها. تهاجم لبؤة شجاعة، كاد الجاموس أن يدوسها. تتكالب اللبؤات على الجاموس فهو لا زال صامتا. لن يثمن أحد موقف الجاموس البطولي، ولن يصبح أسطورة، وسيكون وليمة مثله مثل أي جاموس جبان. ويسقط الجاموس البطل. وبهذه المناسبة تحصل الأسود على صورة تذكارية. تهاجم اللبؤة وتهرب حيوانات النوم، أحدها لابد أن يكون كبش فداء. هذا النوع من الحيوانات لا يحتاج إلى طول عناء، ولا يحتاج لأكثر من لبؤة حتى يقع في الأسر. تفضل الأسود لحوم الغزلان، ولكن صيدها ليس مسألة سهلة، فالغزال سريع الحركة، وعلى اللبؤة أن تستخدم ذكائها وأن توظف عنصر المفاجأة حتى تتمكن من الاستمتاع بلحوم الغزلان. هذه المنطقة طينية وتشكل مصيدة للحيوانات الصغيرة مثل الغزلان. أما الأسود فلها قدرة كبيرة على مقاومة الأرض الطينية، وتستطيع التنقل خلال تلك المصائد. إنها هبة الله لتلك الحيوانات المفترسة. يسيل دمها وهي لا تزال حية، فحظها العافر أوردها المهالك.
هذه الغزالة ليست أوفر حظا. الموت يحيط بها من كل مكان، وليس من حقها الاختيار. هل تموت خنقا أم تكون وليمة يتصارع عليها الأسود؟